السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أخوكم الشاعر محمد عبد الله المسمري. القصيدة هذه هي الثالثة ردا على الأحمري والسعودي والهندي، لأن احنا ما عرفنا وش أصله، لأنه كاتب الشعر الجنوبي. جاب قصيدة قبل 3 أيام من تاريخ اليوم، وشفت القصيدة وسمعتها رديت عليه، لكني لما دخلت مرة ثانية أنسخ منها أبيات عشان أجيبها مع القصيدة لقيتها ممسوحة، وسمعت انها استسلم ومسح كل المقاطع حقها اللي باليوتيوب. لكن والله الخاسي ماني مخليك انت واي سعودي الا لما يعرف قدر اهل اليمن، ولا بد من تأديبك انت واي شاعر ثاني، وانا جاهز للرد اي وقت من كبير ولا من صغير. المهم هو عارف قصيدته وهذا ردي عليه. قلت في ردي: باسمك اللهم يا فارض صلاتك والصيام، باسمك اللهم يا فارض صلاتك والصيام، منزل الفرقان والجمعة وقف والزلزلة، العزيز اللي يعز أقوام وهالكم قوام، مرتجأ من جاء وملجأ من دعاه ويسأله. قبل ما أقول القصيدة يا سلام الله سلام، ما تحن الميج ما حنت رصاص الجرملة، يوصل أهل العز والناموس والناس الهمام، لا رجال أهل اليمن أصل العرب والمرجلة، والتحية والسلام ما شن تمزان الغمام، خصها اللي مقترب في المملكة مخصوص له، ما نسيناكم رب الكون لو صرنا حطام، اصبروا والصبر حكمة يا رجال القبيلة. بعدها قال اليماني ذا جوابي يا مرام، بعد ردك ذي كتبتي على القصيدة الأولى، افتكرتك بعد توبي عن سبوب وعن شتام، بس هذا التربية حق الهنود كذ عاملة، بس ما تبغي تتوبي والمصيبة والملام، هل على ابوك المجنسة وعلى من يابله، هات يا صدام اخوي السيف قرب للجام، بان لجمها وباقص اللسان ذي طوله، ما انت قد الشعر دامك ورع مشغول في الهيام، روح وارقص بعد راشد بالثياب المايله، لا تهوجس خلى عنك الشعر للناس العظام، البس الضيق وحل الثوب حقك بدله، جاهل التاريخ ما تعرف سواياه وكام والغنى والفن والموضة فقط ذي حاصله، قالوا لي استسلمت لكنك وربي ما تنام، إلا وانا في الراس حقك مثل جني داخله، لو ترفع على الفن راية بيضاء وتبكي كلمة دام لا بد ما خليك عبرها للشعوب المقبلة، بعثيك لكنها بشرط تفعل وثيقة والتزام، انك اذا شفت اليماني انت قبل ارجله، فكر وخذ اسبوع في شرطي ورجع لي كلام، ان ما قبلت شرط فالحل الوحيد السلسلة، اربط بها رجلك ويدك وحط في فمك لجام، لما تتوب انت وغيرك من كلام وقلقلة، الله اعطاكم مال واعطانا رجولة والتحام، بلاكم الله فسق واعطانا مكان ومنزلة، ليت نتولى عليكم يا خفافيش الظلام، يا عبيد سيادكم يا اهل الذنوب والمرفلة، لاجعل اهل المملكة عندي جميعا كالخدام، واقطع رؤوس الذي يرفع براسه وانفله، لو عرف هتلر بكم كان هيجعلكم من اعدام، بس جاك المسمري هتلر وربي بدله، جيت تتكلم على من اصلهم عالي المقام، وانت جذرك يا سعودي مالها اي الصلة، نصكم بنقال والنص البقية من اعدام، الهن الثلثين والشعب السعودي تكمله، احمد الله من جعلني من بلد تبع وسام، من بلد قحطان وسيف ذي يزن من يجهله، من رجال لا واجهت في الحرب ما عينه تنام، كل من يسبق وراسي قبل خيه يبذله، مسمري اصلي وربعي للحرايب والمهام، من رداع ذي منها تخرج رجالا باسله، لولا احترام الجار لا ندخل على الطايف ويام، وقصر اليمامة هو برج الفيصلية ننفله، جيشكم ذي قلت عني يجعل الدنيا حطام، حرب صعدة كشفت كل الحقائق بوله، الجثث صارت حمايم والجماجم كالركام، كم يتامى يا مرم وسط الرياض متسولة، اسأل العربان عن جيش اليمن منذ القدام، كم حروب خضنا وكم خصم لقانا نسحله، اليماني لا ولد الأحمري بعد الفطام، بندقة والجعبها الميري هدية توصله، نركب على الشبحة والرشاشة 14 ضام، ولا غازينا نسحب المدفع بالجيب مطربله، قلت انكم تصنعون القنابل وصاروا خسام، والله انك ضحكتني اللي يتصنع قنبله، الهنود اجدادك اعرف يصنعوا صاروخ غرام، خاضوا حروب ضد باكستان يوم تفصله،
أما السعودية فهي مثل المرض لا به جذام، ياكل ويشرب بس ما هم سوى ما ياكله. تصنعون ثواب دفة والشماغص ما بسام، والعقال اللي براسك مثل خيط الأنعلة. قلت عن أهل اليمن أهل المراقص والحرام، واليمن ساس العرب. قلت عن أهل اليمن أهل المراقص والحرام، واليمن ساس الشرف وانتم أساس المسفلة. من عدن لا وسط صنعاء الحديد هلا شبام، اليمن كامل ولا تلقى حدا متخاذله. أرجل الأمة رجال أهل اليمن من أصل سام، واشرف الأمة نساء أهل اليمن والحمد لله. دولتك فيها بلاوي نسأل الله الختام، لو ذكرت أفعالكم يشيب راسي كاملة. الله بل العربان فيكم يا الوراعين النعام، تدعون النصر للإسلام وانتم تخذله. جثم عليكم حكم يا هندي وخلاكم بهام، مثل البهايم ما معاهن غير حب السنبلة. العالم تحرر وأنتم كالعبيد وكالخدام، لا حرية عندك ولا حتى صحف تتناقله. لا المشايخ عندكم لا قال كلمة حق وقام، يلقوا عليه القبض يرموا في السجون المهملة. شوف خالد الراشد ورا القضبان من عام لعام، شوف خالد الراشد ورا القضبان من عام لعام، دافع بكلمة عن رسول الله اضطربت أرجله. وابن العريفي شيخنا قالوا محرض بالكلام، يا رب فرج عليهم الظلم لا تمهله. يلعن أبوها عيشتي لا صرت عبدا للطعام، أموت جا وحر أفضل من حياة البهدلة. وختمها سلم على من ربتك مليون سلام. الهندي